عشان أذكركم إحنا مسوين رحلة خنفشارية على خطى ابن بطوطة متابعين كتابة. في الحلقة السابقة حاولنا نرد الجميل لصيدا. في هذه الحلقة من طرابلس أشتي نعيش تجربة وجودية بين الماضي والحاضر، بس أحتاج مساعدتكم في إنكم تعطوني كل خيالكم فيما يتعلق بالماضي. تسمحوا لي أوريكم طرابلس بعيوني. أوكي هذا كبطني الآن من صدق بعيوني. قال عن طرابلس إنها من قواعد الشام ومبانيها الضخام وتخترقها الأنهار، وكانت تحفها البساتين والأزهار. بس للتوضيح أن البساتين اليوم على أطراف المدينة، وكانوا يسموها بطرابلس الفيحاء لأنه تفوح منها رائحة زهر الليمون. ولها الأسواق العجيبة وخانات ما زالت موجودة للآن، مثل الخان 750 سنة. هو الأساس هون كان خانات قلب بعض، يعني كانوا سوق كامل كنت تمرق فيه، كنت تسكر دينارك لتمرق. خان الصابون انبنى من 1480. وأحسن حاجة في الأسواق هو الأكل. وطرابلس ثاني مدينة من ناحية الآثار المملوكية بعد القاهرة، بس اليوم لاحظت شيء فيها، كل محلات الأكل ملوك. وهذا علاش سميتها مدينة الملوك. وبس أوكران. خلينا نغذي هذا ونشوف ايش كتب كمان في الكتاب. وأميرها الطيلان الحاج المعروف بملك الأمراء، ومن عوائده أن يركب في كل يوم اثنين وخميس، ويركب معه الأمراء والعساكر، ويخرج إلى ظاهر المدينة. فإذا عاد إليها وقارب الوصول إلى منزله، ترجل الأمراء ونزلوا عن دوابهم ومشوا بين يديه حتى يدخل منزله، وينصرفون وتضرب الطبلخانة عند كل دار أمير منهم بعد صلاة المغرب من كل يوم، وتوقد المشاعل. وهذا جامع اسمه طينال، هل هو نفسه طيلان؟ كثير من اهالي المنطقه بيقولوا جامع طيلان، متوارثينها ابا عن جد للتسميه، وهي فعلا هي جامع طيلان مش طيلان. واو شفتوا؟ الامير شهاب الدين او سيف الدين طيلان هو نفسه الامير طيلان اللي ذكر بكتاب ابن بطوطه. كمان حكى على الحمامات، على فكره هذا الحمام الوحيد الذي لساته شغال. السلام عليكم، يعطيكم العافيه. الله ينعم عليك. والنسوان فين يحجزن هذا الحمام، بس لازم يكونين جروب ويستقبلون النسوان ومكيسه ومليفه وكل هذه الاشياء، بس انا رايحين حاله خاصه. والحمام المذكور في الكتاب كان حمام سندمور. حمام سندمور الكرشي مثل كثير من المواقع الاثريه المهمه اللي كانت على ضفه نهر ابو علي، وزيلت بالكامل بعد الفيضان اللي صار سنه 1955. سد بالمنطقه اللي كانت تشمل مدينه فينيسيا لما كان النهر بين البيوت هدمت بالكامل، واستبدل المجرى الطبيعي للنهر بمجرى موطوني مرتفع. في لوحه تاريخيه بتذكر ان سندمور الكرشي هو اللي وسع القلعه وجعل من حصن صغير الى قلعه. وكان سندمور أمير هذه المدينة، ويذكر عنه حكايات في الشدة على أهل الجنايات، منها أن امرأة اشتكت إليه من أحد ممالكه اعتدى عليها في لبن كانت تبيعه فشربه، فأمر به فوسط، فخرج اللبن من مصران. وصلنا لنهاية لفة اليوم في طرابلس. أكيد الوقت ما كفاناش نشوف كل حاجة فيها، لكن أقل شيء نودعها من مكان مرتفع وهي القلعة. يلا. وأنا بنمشي في طرابلس أدركت إني بنمشي وسط أحد أحلامي، لكن في داخلي تساؤل دايما يزورني، وهو عن شعوري لحظة تجسد الحلم بكامل تقاسيمه أمامي بعد تحقيقه. طبعا هذيك اللحظة شجتي بكل قوتي أحتفظ بها وأخزنها، لكن قوانين الماديات لا تجري عليها، فهي مشاعر تختزل بالفن ربما، وليست كذكريات رحلتي التي يمكنني ربطها بلحظات مادية تتجلى في الصور والفيديوهات. أما خيالاتنا وتجسدات أحلامنا فهي كائنات بالإيمان دوما تحرسنا وتسكن قلوبنا، فلنحلم، فلنؤمن،
فلنسعى.